فن إعادة التدوير، وهنشتغل النهاردة حامل أو منظم لميك اب أو أدوات خياطة أو الإكسسوارات أو أي حاجة عندك. أهلا بيكم في قناتي دودي موريس. والنهاردة هنستغل الشنط اللي عندنا بنجيبها سواء مع الملابس مع الأحذية. بتيجي ممكن بنحط، يعني احنا لما بنشتري حاجة من محل بنجيب في الشنط دي. الشنط دي بتبقى نوع من القماش خفيف خالص كده، بس هو الفكرة ان انا هعيد استخدامها مرة تاني بطريقة جميلة وبطريقة مفيدة جدا. اول حاجه هجيب عندي الشنطه او الكيس اللي انا جايبه فيه، ده كنت جايبه فيه ملابس. هبتدي اجيب الكيس قدامي كده واشيل الجنبين اللي هو بيبقوا مضغوطين بالضغط بتاع المكن. تمام، هفرد الشنطه او الكيس بالطريقه دي بمنتهى البساطه كده. المهم ان انت تستغلي كل حاجة عندك، ما ترميش حاجة. خليكي شاطرة، وفري ودبري عشان خاطر كل ده هيفيدك ويوفر ليكي. كده فردنا الشنطة بتاعتنا كده، وهبتدي اطبق الشنطة دي على 3 ادوار او 3 خانات. كل خانة منهم هتبقى عندي صف كامل كده. هعدل الشنطة، ادي اول تانية كده. طبعا الايد دي انا هشيلها، بس انا كده انظم الادوار بتاعتي. ادي اول تانية، وادي تاني دور او تاني تانية كده. تمام، وهتقضي معايا كمان دور تالت هعمله. ادي كده ال3 ادوار. انا عملت الحامل بتاعي 3 ادوار. لو الشنطة كبيرة، في شنط كبيرة اكتر من كده بكتير، ممكن تبقى معاكي كمان. ممكن تعمليها جزامة او تحطي فيها الشرابات لاولادك. بمنتهى البساطة هبتدي اقفل الجنبين. طبعا حسب حجم الشنطة هتعملي المساحات اللي انت عايزاها، هتحطي فيها الحاجة اللي انت عايز تستغلي فيها الحامل ده. الحامل ده بيستغل في كل حاجة انت ممكن عايزاها. ميك اب، اكسسوار. انا عن نفسي هستغله هنا، الادوات المكنة هحط فيه حاجة المكنة. دايما المقص بيتوه مني دايما. يعني المفك بيتوه مني، ولكن بكده انا هحطه قدامي، هيبقى كل حاجة محطوطة في الجيوب بتاعتها. هاجي هقص اليد دي كده، هستغلها برضو مش هرميها، خلي بالك كده. وهبتدي اعمل ايه؟ انا كده طبقت الشنطة عندي ل3 ادوار. هبتدي اخد خياطة من الجنبين، هقفل بيهم الجنبين بتوع الشنطة او الحامل بتاعي. اليد اللي انا قصيتها دي هقصها ل2. انا لما افردها هتبقى زي شريط البيه متنية كده اهو. لما بفردها وهبتدي اقصها على 2. كل حاجة هستغلها وكل حاجة هوفر بيها. بدل ما اخلي الخياطة تبقى خياطة مكنة بس على الجنبين، لا انا هبقى حاطة الحامل ده او حتى الجزاف ده اللي انا باليد اللي انا بعمله دلوقتي، هيبقى حاجة تمتن اكتر معايا الخياطة، وتبقى حاجة زي شريط البي اهو. انا فردت كل نص كده، وهبتدي اجيبه من الناحيتين، اخيط بيه الناحيتين، اقفل بيه الناحيتين بمنتهى البساطة. حاجة بسيطة جدا، مفيهاش اي حاجة صعبة. تمام، وهبتدي اعمل ده. انا ممكن اعلم اولادي كمان يعملوا الحامل ده، ويبتدي يحطوا هم ادوات المدرسة فيه. تمام. ممكن اخلي الحامل ده الحاجات الشخصية بتاعتهم، المناديل، الشروبات، يعني بص، الحامل ليه استعمال كتير. او منظم الميك اب، تحط فيه ادوات ميك اب والحاجات دي كلها. نحط البنس، المشاط، الحاجات اللي بتوه، حاجات صغيرة اللي مش بنلاقيها. تمام. انا كده هبتدي اقفل من الجنبين. طريقة سهلة جدا وفكرة جميلة، وممكن انت توفري وتعملي بيها كذا حاجة. وممكن نعمل كذا حامل بالشنط الصغيرة دي ونخيطهم في بعض ويبتدوا يبقوا حامل كبير. بس في الحالة دي هنبتدي نحط تحت اليد الكبيرة دي اي حاجة بلاستيك او عصاية او اي حاجة عشان تقوي معايا الحامل، ما يتنيش او يتقطع من اليد. لو انا هحط حاجة تقيلة فيه كده. بنفس الفكرة دي انا ممكن انوع واعمل كذا فكرة عندي. انا كده قفلت ناحية، هبتدي اقفل الناحية التانية كده اهو. قفلت كمان من تحت علشان خاطر ال3 طبقات المتنية تحت دي تديني قوة، الخياطة تديني قوة اكتر. كده هشيل الدبوس اللي انا ماسكة بيه، وابتدي اظبط
الخياطات بتاعتي كده اهو. كده هقفل من تحت الخياطة اللي انا خيطتها دي، فبقت التانية متنية 3 مرات على بعض، يعني ادتني قوة اكتر. تمام، ادتني قوة للحامل بتاعي من تحت. هقفل الجنب التاني بنفس الشريط اللي انا قصيت اليد، عملته شريطين كده بنفس الطريقة. طريقة سهلة. المنظم انا ممكن كمان لو انت في شغلك ممكن تعمليه وتحطيه داخل الدولاب بتاع، يعني لو حضرتك ليكي دولاب للعمل ممكن يبقى داخل الدولاب نمسكه بدبوس كده، وتبتدي تحط الحاجات الصغيرة، التيكتس، الأقلام، الحاجات بتاعتك. هيبقى مفيد جدا كمان معاكي. كده انا هقسم المسافة اللي عندي، العرض اللي عندي ده انا هقسمه على 3. انا محتاجة احط فيه حاجات برضو عريضة شوية. لو حضرتك هتحط اكسسوار او اي حاجة صغيرة ممكن يتقسم ل4، يتقسم ل5، حسب ما انت عايزة هيتعمل، يتقسم معاكي. تمام، انا كده قسمت ادي المساحة عندي على 3. انا عملت ادي كده خانة بتبت على الايد عشان خاطر تبقى قوية شوية معايا، وادي الخانة التانية. يبقى انا كده عملت المنظم بتاعي على 3 جيوب بالعرض و3 بالطول، يبقى هيديني كده 9 مربعات او 9 جيوب استغلهم للحاجات الاكسسوار او حاجات اللي انا عايزة استغل فيها الحامل ده. بمنتهى البساطة كده ابتدي انضف الشغل بتاعي واشوف انا عملت ايه من حاجة ممكن ملاش اي استعمال خلاص هتترمي. انا اهو ادوات الخياطة ابتديت اجمع فيها ادوات الخياطة والحاجة بتاعتي علشان خاطر ما تتوهش مني وتبقى قدام عيني منظمة ومرتبة ومحفوظة. تمام كده اهو. ادي الحامل بتاعنا النهارده او المنظم بتاعنا النهارده. اعتبريه منظم خياطه، منظم ميك اب، منظم اي حاجة انت عايزاها، ومن الكياس اللي ممكن ترميها. دي فكرتنا النهاردة، وحاجة بسيطة جدا اتمنى ان انت تعمليها وتستغلي كل حاجة في بيتك وما ترميش حاجة من فضلك. الدنيا مش رخيصة، والدنيا صعبة، وانا ممكن استغل واوفر بكل حاجة ممكن. سواء بنطلونات جينز، سواء اكياس زي كده، سواء ملابس، سواء اي حاجة، عيدي تدويرها مرة تاني واستفيدي بيها. دي فكرتنا النهاردة، أتمنى تكون سهلة وبسيطة. ومن فضلك لايك وشير على الفيديو، وكمان اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس. شكرا لحضراتكم ونورتوني.